مشاهدينا في كل مكان، برحب بحضراتكم جميعا مع حلقه جديده من برنامجكم صوت مهم، واكيد برحب بزميلي العزيز سيد عمران. اهلا بيك سيد. اهلا بك يا نجوى، اهلا بكل المشاهدين الكرام اللي بيتابعونا في اي مكان كانوا. النهارده حلقه الافراح، لكن عندنا برضه في مشكله بسيطه، اظن انت جات لك رساله بيها. هي فعلا مشكله، يعني انا حابه ان انا ابدا بيها لانها خطيره جدا جدا جدا. هي بتتلخص بموضوع الدواء اللي احنا بنصرفه بالصيدليات. حكايه بسيطه جدا من واحده صديقه حصل معها الموقف ده، انها كانت عامله عمليه جراحيه وراحت اخوها راح يصرف لها الدواء بتاعها لانها ما كانتش قادره تنزل طبعا من العربيه، كانت لسه نازله من المستشفى، فراحت تصرف الدواء من احد الصيدليات الهامه واللي ليها فروع كتيره جدا جدا في محافظه اسكندريه بالتحديد على فكره. المهم راح صرف الدواء اخوها وروحوا. فالدواء هي بتبص في الروشته وروشته الدكتور عشان تشوف مواعيد الدواء، ما لقيتش، فقعدت تدور على الدواء من الروشته وتقارن بينه وبين الدواء اللي هو صرف، فلقت المصيبه الكبرى ان الدواء المصروف غير الدواء اللي كتبه الدكتور. يعني هو الدكتور ما كانش شايف يعني ولا ايه؟ لا، الصيدلي صرف غلط. الصيدلي صرف غلط. صرف ادويه مثلا تتاخد في الوريد، الصيدلي كتبه لها في العضل. وطبعا كل دكتور بيتفرج علينا دلوقتي عارف يعني ايه ده. يعني الوريد لو اتاخد فيه دواء العضل الوريد يتشل والمريض يموت، دي طبعا معروف. بالاضافه ان ادويه محاليل تانية عطلها حاجات تانية خالص. فالمشكله بقى تاني ان نفس المحافظه جت منها نفس الشكوى ونفس الست. ده الغريب. ان راحت الصيدليه تانية عشان تصرف دواء للهرمونات، تمام. الصيدلي عطلها دواء للقولون بروشته، يعني هو غلط في السبيلنج او الحروف وعطلها دواء تاني خالص. فلك ان تتخيل ان مواطن او مواطنه واحده بس في محافظه من محافظات مصر حصل معاها نفس الحاله في نفس الشهر، ومعاها المستند اللي بتثبت ده. يعني هي مش بتدعي، هي صورت الدواء وصورت الروشته وصورت الريسيت بتاع الصيدليه. احنا فعلا الاثباتات والروشتات الموجوده. فتخيل في شهر واحد ويحصل معاها نفس الكيس من نفس المحافظه من صيدليات مختلفه. فايه اللي بيحصل في صيدليات مصر؟ هو ده ملف الشائك اللي عايزين نبحثه. الصيدليات مين الصيدلي؟ هو صيدلي فعلا، صيدلي اللي واقف في الصيدليه، ولا واحد كده بيمارس؟ صح كده؟ مين اللي بيبيع في الصيدليه؟ انا عايز افهم. هل الصيدلي ده متدرب على قرايه الروشته مظبوط وعلى ان هو يطلع؟ دي كارثه. يعني انا رايحه اصرف دواء لمرض يجي لي مرض تاني وما خفش من المرض الاولاني اللي عندي، ويجي لي ممكن كذا مرض تاني وممكن اموت، ممكن حاجات كتيره يعني تحصل. يعني الحاجات دي بتتلخص بحياه انسان. يعني المشكله مش قصه صيدلي او صرف غلط، القصه كلها ان ده هيأثر على حياه انسان هيموت او كده جراء خطا او اهمال صيدلي مش عارف المهنه او مش عارف يقرا الروشته صح او بيدي يصرف الدواء غلط. فاحنا من هنا ومن هذا المنطلق احنا بنناشد السيد وزير الصحه، عاوزينك تسال وتبحث هل اللي هم بيمارسوا مهنه الصيدله هل هم صيدليين فعلا ولا لا، ولا مين اللي بيصرف الدواء؟ لان دي حاجه تتعلق بحياه المواطنين. مصيبه. فهي الموضوع مش مجرد يعني اهمال طبي، الاهمال ده هيؤدي الى حياه انسان هيضره بعد فيما بعد. كل ده عشان ايه؟ واحد غير مهني قاعد في صيدليه بيصرف دواء غلط. فاين رقابه وزاره الصحه؟ بقت مهنه، بقت ربح، عايزين فلوس وعايزين يدخلوا مكسب للصيدليه بدون ان هم يبصوا على مصلحه المريض. لو تفتكر معايا، فاكر الفيلم بتاع المواطن احمد ابراهيم القاطن بدير النحاس اللي احنا بنتريق عليه الدواء في اسم القاتل، صح؟ تخيل ان الفيلم ده قائم كله على ضمير صيدلي، صح. ضمير صيدلي عرض حياته للخطر وان هو ممكن يتسجن وممكن يتمحي تاريخه من الصيدله ويفضل حياته العار واسمه، لكن عشان خاطر كتب دواء غلط وصرفه لمواطن قعد يدور طول الفيلم هو والضباط عشان خاطر يمنع جريمه ان هو ممكن يتسبب في قتل مواطن. شوف الضمير ده كان ايام الملك. جميل. يعني من الاربعينات. احنا حصل لنا ايه يا مصريين؟ ايه اللي حصل؟ لا، وفي كمان بعض القضايا اخرى كمان، قصه الصيدله في احتكار الادويه. البعض من الصيدليات في الاسكندريه بالاخص يعني حسب مرض في شيكاغو، لا وفي الفيوم وفي القاهره، كذا محافظه لما يحتكروا الدواء معين هيبقى في صيدليه واحده، يبقى ده ايه مصلحته؟ عشان مكسب. يعني المكسب بنتحكم في ارواح كل المواطنين. يا خلاص ما عندكش مبدا ان دي روح مواطن، ولا المبدا عندك فلوس؟ المبدا خلاص. ضميرك فين؟ اين الضمير؟
انت بتتكلم في ملف في منتهى الخطوره، ممكن تموت بني ادم، تموته، او طفل او شيخ او ست. ليه بنعمل في بعض كده؟ عشان نكسب، عشان شويه فلوس هتاخدهم في الاخر. الفلوس دي ممكن ترجع لك بمشاكل، بمصايب سوداء. ربنا مش بيسيبك صدقني. اللي انتوا بتعملوه في بعض ده غلط يا مصريين، اللي انتوا بتعملوه ده غلط. ارجو من وزاره الصحه الرقابه الدائمه على الصيدليات والتفتيش الدائم على من يقوم بمزاوله مهنه الصيدله، سواء في اسكندريه او اي محافظه في محافظات مصر. اللي بيحصل ده اهمال. وعايزين كمان الدواء يتصرف بروشته، مش كل واحد مش عارفه ايه يروح ياخد معدته وجعاه ولا عنده مش عارفه ايه، الصيدلي يكتب له يفتكر نفسه ان هو دكتور. الصيدلي مش دكتور، الصيدلي مش دكتور، لازم في البعض في منهم كده، متخصص. مش كلهم يعني، في دكتور متخصص وفي غير متخصصين. لا يا فندم، الصيدلي يصرف دواء، هو فاهم في الدواء، فاهم لكن الدواء مش صح. فاهم في علة التشخيص. المريض، التشخيص. صح. بره ما يصرفش حبايه الصداع غير بروشته، يقول لك ده مشكله عندي، دي مصيبه، ما اقدرش اعمل كده، جيب لي روشته مستشفى. احنا بنجيب له روشته المستشفى وسيادته بيصرف غلط. شوف الكوارث اللي احنا فيها. وزاره الصحه، السيده وزيره الصحه، من فضل حضرتك ملف الادويه وملف الصيدليات لو سمحت حطيه على اولوياتك في هذا العمل، في هذه المهنه. المهنه دي بينتهكها ناس احنا مش عارفين مين دول، ومش عارفين هم متدربين فين وبيعملوا ايه. واحنا معانا ادله ان في واحده صرفت دواء في محافظه ما من صيدليه كبيره ليها فروع كثيره، صرفته بالغلط، كان ممكن تموت. وقررت معاها نفس الحاله من صيدليه ثانيه خالص، مش نفس الصيدليه او افرع الصيدليه دي، نفس المشكله، واتصرف لها دواء غلط. دي مواطن من 100 مليون، ال 100 مليون التانيين بيحصل معاهم ايه؟ اكيد برضه في ناس كتير نفس القضيه ونفس المشكله. الموضوع شائك اصلا يعني. وعايزه الناس كمان تدقق في الدواء اللي بتصرفه يا جماعه، عشان احنا ما نقعش في الموضوع ده. يا ريت يعني هي دي رسالتنا فعلا. عايزين الرساله دي. المواطن حضرتك انت لما تشوف روشته اقرا الروشته كويس وتاكد من او الدكتور متخصص ايه المكتوب بالظبط، هل هو ده بديل او مش بديل، وصرف او هو لك ولا لا، صرف لك ولا لا، هي وريد ولا عضل. تاكدوا برضه يعني تحصل على يا جماعه، تاكدوا لان بتحصل بلاوي وامراض ومصايب سوداء. يا ريت كل واحد، حتى الاهالينا اللي عندهم بساطه في التعليم ما يعرفوش يقروا حاجه، يشوفوا اي حد بيقرا ويقرا لهم دواعي الاستخدام مظبوطه. هل انت بتشتكي من المرض ده فعلا ولا لا؟ اللي يكون صارف لك دواء لسرطان وانت عندك شويه معدتك وجعاكي مثلا ولا حاجه. فعايزين نتأنى في الموضوع ده. كل الناس تشوف دواعي الاستعمال مظبوط ولا لا اللي في الدواء، في النشره بتاعه الدواء، وتشوف كمان روشته الدكتور مطابقه لدواعي الاستخدام بتاعتك ولا لا. ولحد ما نشوف القضيه اللي احنا فيها بنتكلم فيها دي ان شاء الله نتواصل مع وزاره نتمنى الصحه. ذلك. السيده وزيره الصحه تنظر بعين الاعتبار لهذا الموضوع المهم والملف الشائك الخطير، ونقابه الصيدله ايضا في مصر. دلوقتي نطلع فاصل ونرجع حضراتكم مره ثانيه. رجعنا لحضراتكم تاني بعد الفاصل. ودلوقتي معانا مناسبه لطيفه جدا. طبعا احنا عودناكم بصوت مهم ان احنا معاكم في كل اصواتكم، سواء اصوات مشاكل او اصوات افراح. وعشان كده معانا فرح او مناسبه ظريفه جدا للاستاذ محمد عمران. قام، وبالمناسبه هو اخو صديق العزيز سيد عمران، كان عمل فرح في اجواء جميله جدا واجواء روحانيه جميله. ان شاء الله نتمنى له كل الخير وكل السعاده باذن الله. هنشوف اجواء الفرح دي ونرجع لحضراتكم. نشوف التقرير ونرجع لحضراتكم مره ثانيه. وبعد فإني توكلت على الله وأطلب
موكلتك ابنتك بالغة البكر الرشيد لتكون زوجة شرعية لموكلي محمد عمران أحمد زواجا شرعيا له على كتاب الله وعلى سنة رسول الله وعلى الصداق المسمى بيننا عاجله وآجله والحاضرون في هذا المكان يشهدون على هذا الزواج والله خير الشاهدين. بعد فإني توكلت على الله وزوجت موكلتي ابنتي زواجا شرعيا إلى موكلك محمد عمران أحمد زواجا شرعيا له على كتاب الله وعلى سنة رسول الله وعلى الصداق المسمى بيننا عاجله وآجله والحاضرون في هذا المكان يشهدون على هذا الزواج والله خير الشاهدين. قولوا شهدنا. مهندس الحسين حمدي محجوب، مدير إدارة المشروعات بشركة نوباريلا للتزرع ميكنة وعضو نقابة المهن الزراعية وفي الأساس صديق لآل عمران. يعني مع حضرتك النهارده في اطار حضور آل عمران عاملين فرح في المسجد، فانت ايه شعورك بايه ان يقام الفرح في بيت من بيت الله؟ هو ليس شعور ولكنها استنادا الى قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل شيء لم يبدأ ببسم الله فهو ابتر، فما بالنا ببداية حياة جديدة بين رجل وامرأة في بيت من بيوت الله. فهي يعني سنة يعني يستحب ان احنا نسترجعها، وكانت متواجده في السبعينات والثمانينات في شرق اسكندريه، ان عقد القران على الاقل كان بيتم في المسجد. احييك يا استاذ حسين، لكن عايزين منك كلمه. حضرتك يعني بتقول دايما الشعر والكلمات الطيبه، فنقدر يعني نسمع منك بعض منها. هي استحضارا، يعني احنا طبعا سيادتك صديقنا وصديق عزيز وشرف لينا، الاستاذ سيد عمران ها قد اتانا بالدعوات لقران شقيقه ودعانا، وفي مسجد العلا بالعمرية بالترحاب قد لاقانا، جينا لك بنقول لك 1000 مليون مبروك يا اهل العريس. يلا هنوه، هن كل اللي يحبوه، هن اخواته وامه واخوه، والحسد يلا ادعوا له. عريسنا قمر والله اكبر، وعروسته سبحان من صور، اول ما شافها فرح قلبه، بقت نصيبه مكتوب له، خطب كتب كمل دينه، يبارك لي ربي ويعينه. أقول للعروسين: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير وعلى خير إن شاء الله. اللهم صب عليهما الخير صبا صبا ولا تجعل عيشهما كدا كدا. اللهم صب عليهما الخير صبا صبا ولا تجعل عيشهما كدا كدا. أحبتي في الله، ما أجمل أن يبدأ الواحد منا حياته الزوجية من بيت من بيوت الله عز وجل على كتاب الله عز وجل وعلى سنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. فالزواج سنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، فمن رغب عن سنته فليس منا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لما ذهب 3 نفر يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم، فلما أخبروا عنها كأنهم تقالوها، فقال أحدهم: أما أنا أصوم ولا أفطر، وقال الثاني: أما أنا فأصلي ولا أرقد، وقال الثالث: أما أنا فأعتزل النساء. فلما سمع بهم النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر وخطب الناس، قال: أما وإني لأتقاكم لله وأشدكم له خشية، أما إني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. إذن فإن الزواج سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، من رغب عن هذه السنة
فليس منا. والحق جل وعلا يقول ورهبانية ابتدعوها، لذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا رهبانية في الإسلام. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أرفأ قال بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكما في خير. الشاهد من هذا الحديث أو هذا الدعاء أن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بدأ بقوله بارك الله لكما، واللام في اللغة للفائدة، ثم قال وبارك عليكما، وعلى في اللغة تستعمل للاثنين، فما الحكمة في ذلك؟ للفائدة والضد. فلما بدأ باللام للفائدة علمنا أن على للفائدة أيضا. نعم. وذلك من قول الله عز وجل ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. هذا للفائدة. وأما للضرر فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا جاءهم بأسنا أو أخذناهم بغتة، فهذه للضرر. فلما بدأ باللام للفائدة علمنا أن على لماذا للفائدة أيضا. بحب دايما أفراح المساجد لأنها سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، إن كل شيء يبدأ من المسجد بيبقى فيه البركة. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم كان بيدعو العروسين أن بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. الفرح المسجد بتحيا آية من الآيات العظيمة، الآيات الكبيرة التي وضعها الله عز وجل في كتابه، ووضعها بين آيتين عظيمتين، هي آية الزواج. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وضعها الله عز وجل بين آيات خلق الإنسان وبين آية خلق السماوات والأرض. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. والآية الأخرى ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. واسعدنا نلتقي بالأستاذ محمود مرشدي، أدمن جروب نفذ يا محافظ، واللي ليه دور بارز في الإسكندرية، وحاضر النهارده فرحة آل عمران في مسجد علي الدين بمدينة العمرية. أهلا بك. أهلا بك يا فندم. زواج مبارك إن شاء الله. بدأت لبنته من المسجد مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله إلا وغشتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. نبارك للعروسين أن بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. عدنا إليكم مشاهدينا الكرام بعد ما شاهدنا فرحة آل عمران في مسجد علي الدين بالعمرية. شكر خاص لكل من حضر من لسان العريس، ودي دي رسالتنا ان احنا عاوزين نقدم ان كتب كتاب لما يكون في المسجد دي ليه ميزه، ان هو الدعوات المخلصه من الحضور على وضوء. طبعا لا شك دي بتثمر ثمره فيما بعد في الزواج. فالاجواء الروحانيه وان احنا معاكم دايما بنشارككم حتى في افراحكم ايا كان في المسجد او غير المسجد او خارج المسجد، ان احنا معاكم دايما بنستشعر الفرحه بكم. كل من هو يدعينا او يتصل بنا ويدعينا الى فرحه فاحنا بنلبي الدعوه ان شاء الله. ان شاء الله نفرح معاكم ونفرح بيكم. برنامجكم دايما صوت مهم واصواتكم في كل مكان في محافظه مصر. شوف برضو مناسبه قلنا لكم النهارده الحلقه مخصصه للمناسبات السعيده بتاعت حضراتكم، فهنشوف مناسبه او فرح آل عوامي، هنشوف الاحتفاليه الخاصه بالفرح بتاعهم ونرجع لحضراتكم تاني.
مشاهدي الكرام من محافظه الاسكندريه وبالتحديد منطقه النهضه طيبه واحد، لان احنا اليوم كاميرا برنامج صوت مهم التقت حتى تغطي هذا الحدث الهام، فرحه آل العوامه في منطقه النهضه، ويسعدنا نلتقي بالعمده الشحات العوامي. نقول لك الف مبروك. الله يبارك فيك وعقبال ولادك. وانا بشكر جميع الناس اللي حضروا وشرفونا من جميع المحافظات، ابناء عم واصدقاء، ومرحب بيهم ونوروا النهضه. طبعا النهارده انت في اجواء الفرحه واجواء الحضور النهارده، والكم الحاشد دوت من آل العوامه وغيرهم كمان، يعني حتى من كافة الفصائل. الحمد لله. والله انا يعني بنبسط وبهتم بصله الرحم، يعني بالنسبه لقرايبي او صحابي في مناسبه زي دي كده انا بنبسط بيهم، وده اهم شيء عندي، وشيء يشرفني ان اهلي واصحابي يكونوا موجودين معايا في مناسبه فرح ابن اخويا، وانا في منتهى السعاده بالمناسبه دي. طبعا عاوزك برضو توجه رساله للجمهور اللي حضر النهارده من المهنئين. بشكرهم طبعا، وعقبال كده من ان شاء الله من جميلهم فرح اولادهم وفي مناسباتهم السعيده بامر الله ان شاء الله يعني. وبشكر جميع اللي حضروا وشرفنا من سواء من النهضه او من جميع المحافظات. الحمد لله احنا عندنا من جميع المحافظات، من الصعيد، من مطروح، من اسكندريه، الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى، كلهم اقارب واصحاب واصدقاء. عايز اعرف ان بالنسبه للي حضر النهارده هل هم من آل العوامه فقط ولا في انا شايف صعايده وعرب وفلاحين؟ يعني بالنسبه للحضور من جميع فئات الشعب، عرب وفلاحين وصعايده ومسيحيين، بشكر جميع الناس اللي حضروا وشرفوا. احنا بنبارك لك العمده شحات العوامي، وطبعا ما انت معروف دايما انك انت بالحب تواصل الارحام، وكمان معروف انك انت خدمي معروف يعني. الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى، لان احنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول خيرهم لاهله وخير الناس انفعهم للناس. لازم احنا بنسعى بين الناس بما يرضي الله. ان كان في حد عنده مشكله ولا بما يرضي الله، انت حضرتك عارف وبتحضر معانا. طيب العمده شحات انا عاوزك رساله، انت يعني راجل ايجابي ودايما بتسعى الى بعض قضايا المواطنين وكافه المؤتمرات الهامه. احنا حضرتك يعني كنموذج مشرف، عاوز تقول ايه للجماعه اللي هم السلبيين؟ لا والله احنا لازم البني ادم يكون له دور في الحياه، كل وجود ما يعيش كده وخلاص. في اي مشكله، في اي حاجه خيريه، في اي حاجه مصلحه بين الناس، لازم يكون له وجود في الدنيا. ما ينفعش البني ادم يبقى موجود كده وخلاص، لازم يكون له دور في الدنيا في اي مشكله، في اي مصلحه عامه يعني. احييك واشكرك العمده شحات العوامي في فرحه آل العوامه بمنطقه النهضه. ودعنا دلوقتي ننتقل الى العريس. اهلا بحضرتك وعقبال اولادك واولاد كل المشاهدين والموجودين ان شاء الله. كاميرا برنامج صوت مهم قناه صوت العرب الفضائيه اثرت الحضور النهارده، جاي تهنيك وتبارك ليك. يا اهلا بيهم، وشرف لينا وشرف للنهضه والعمريه تما ان تكون قناه صوت العرب موجوده في حدث مهم بالنسبه لنا احنا كمنطقه النهضه، مش كعوامه بس. طب انا عاوز اقول حاجه دلوقتي، انت ايه وصفه شعورك وانطباعك واحساسك بوجود كل الحاضرين النهارده؟ اكيد ما حدش يعرف يوصف الاحساس اللي انت فيه لما تلاقي اصحابك، اصدقائك، قرايبك من كل مطرح، صعيده، فلاحين، منايفه من جميع المحافظات موجودين، فده احساس جميل جدا طبعا. طب كلمه للمهنئين وكل الحضور؟ قول لهم عقبال عندكم جميعا وشرفتونا، والصغير فيهم قبل الكبير على دماغنا من فوق، وشرفتوا افراح قبائل العوامه وافراح النهضه عامه. وحقيقي واشكرك والف مبروك، وان شاء الله هنجي لك في عقبال اولادك بقى باذن الله. ان شاء الله باذن الله. وانا بشكر قناه صوت العرب وبشكر حضراتكم، وعقبال عندكم جميعا، ونجيب لكم في الافراح ان شاء الله. مشاهدينا ويسعدنا برضه في فرحه اليوم، فرحه آل العوامه، نلتقي بولد عريس. اهلا بيك. اهلا بحضرتك. النهارده انا شايف النهارده عدد كتير والحشد كبير النهارده اللي حضر فرحك. ربنا ما يحرمك من الحبايب، والفرح من غير الحبايب مش فرح. يعني انت بتوصف شعورك وفرحتك بوجود الناس وحبايبك يعني. ما من غير اللمه من غير الحبايب ما تبقاش فرحه.
ان ممكن فرحتنا بلمه الناس حبايبنا مش شرط دي تبقى في حاجات مخالفه شرعيه او حاجه زي كده. عشان كده انت شعورك النهارده ووصف شعورك بالسعاده اللي هي بالناس الحلوه دي كلها، بكل اللي حضر الفرح وشرفنا النهارده على دماغنا من فوق، بتكمل فرحتنا. من غير الناس دي كلها ما عندناش فرحه. نفرح ازاي من غير لمه الحبايب؟ احنا بنهنيك. عاداتنا وتقاليدنا كده، نفرح لوحدنا ملهاش طعم. لازم نفرح ويبقى لنا فرحه بالحبايب كلها، وربنا ما يحرمك من الحبايب. واللي ملوش حبايب يبقى راجل قصير في واجبه، مش علميا، لا ده عاداتنا وتقاليدنا. الراجل اللي ما عندوش لمه حبايب كده يبقى راجل قصير في واجبه. يعني حضرتك بتوضح رساله ان اللي هو ما حدش بيروح له او ما حدش بيهنيه، ده دليل ان هو ما بيروحش لحد. بالظبط. رد الواجب بواجب. هوجبك لازم هتوجبني. اللي بيقصر مع الناس انا مش هوجبك، هتجيني تعمل لي ايه؟ رد الواجب بواجب. احييك ومبارك لك فرحه اليوم والف مبروك. منك ما تحرمش منك استاذ الف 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 مبروك، وربنا سبحانه وتعالى يعدي فرحنا على خير، وربنا يجعلها ليله مبروكه على جميع قبائل البشر كله. ايه شعورك اليوم؟ شعوري سعيد، انا سعيد والله بالناس الحلوه اللي كل شرفت فرحنا، سعيد بيهم جدا، وعقبال عندهم كلهم جميعا يا رب ان شاء الله نرد لهم في افراحهم. احييك واشكرك على تهنئتك الجميله وعقبال اولادك. الله يكرمك وشرفتونا والله كلكم من الصغير للكبير. مشاهدي الكرام، يسعدنا احد الحضور النهارده اللي جاي من محافظه مطروح، وهي يهني الفرح في مدينه الاسكندريه، بالتحديد في منطقه النهضه بطيبه، في فرحه آل عوام. نتعرف بيك. محمد هارون هيوب، عوامي من زاويه العوام من مركز دار. حضرتك النهارده ايه شعورك النهارده اليوم وانت حضرت؟ يعني نشارك ابن عمي العمده شحات، ونقول يعني نوجه التهنئه لكل من حضر، وكل القبائل وابناء وادي النيل على وجه العموم، ونهنئ قبيله العوام على وجه الخصوص، ونقول لصاحب العرس كما علمنا النبي عليه الصلاه والسلام: بارك لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير وعلى خير. نسال الله العلي العظيم ان يخرج من اصلابهم من يعبد الله الواحد الدين. طب انت ايه رايك انت في النهارده الفرح؟ يعني شايف في حاجه كده؟ والله الفرحه فرحه للجميع، ونسال الله العلي العظيم ان يجعل اوقاتنا كلها افراح. الموضوع ما شاء الله تبارك الله، والحضور برضك ما شاء الله، ونسال الله ان يجعل كل اوقاتنا افراح. يعني الناس من اللي هم المحترمه والناس اللي هم القيمه والقامه اللي حضروا الفرح النهارده. حضر عاجي كل المستويات صراحه، فلا نملك الا ان نرحب بهم جميعا يعني صراحه. واحييك واشكرك على كلماتك الطيبه. الله يبارك فيكم، جزاك الله خير وبارك الله فيكم. بدنا نرحب باحد الحضور النهارده في فرحه آل عوام بمنطقه النهضه مدينه العمريه محافظه الاسكندريه. اهلا بيك. اهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا بيك. اخوك نتعرف بيك. منصور عوض العوامي من ابو العدب من مركز ابو المطامير. حضرتك جاي من محافظه البحيره لحد هنا؟ احنا جايين من كل المحافظات، جايين من كل المحافظات عشان نهنوا اخوتنا العمده شحات، الحاج السيد، الحاج اسماعيل، والحاج حماصه، وكل الاخوه الموجودين في عوامه النهضه هنا. جايين نهنوهم ونباركوا لهم مناسبه الليله ديت. وطبعا احنا طبعا سعداء بلقاء اخوتنا من جميع المحافظات اللي هم حضروا وتواجدوا معنا النهارده. وطبعا احنا املين ان الليله تكون ليله حلوه، وجودكم معنا برضو، بوجود الاخوه من جميع القبائل العربيه حاضرين معنا، لان طبعا الاخ شحات طبعا معنا في مجلس القبائل العربيه المصريه القاهره، عضو معنا ومن الشخصيات المحترمه جدا. هو لما دعانا طبعا احنا ما تاخرناش عنه يعني حضرتك برضو من الناس اللي هم بتسعى في عمل الخير، او الناس اللي هي ليها دور بارز في المجتمع، مش مجرد مثلا واحد عوامي خلاص. لا احنا الله يخليك، الله يبارك فيك. احنا طبعا احنا كلمنا دور جامد يعني في صمود الدوله في المرحله اللي كانت عصيبه، المرحله اللي فاتت يعني. الحمد لله رب العالمين، ربنا قدرنا يعني. عدنا اليكم مشاهدينا بعد ما شاهدنا الاحتفاليه الخاصه بفرحه آل العوامي، العريس السيد سعيد العوامي في منطقه النهضه بدعوه كريمه من العمده شحات العوامي، واللي هو اصر اننا نحضر يعني ولبينا الدعوه بالفعل. وصلنا هناك وشفنا اجواء الفرحه هناك، فرحه القبائل العربيه بعريسهم، والحضور الحشد الكبير اللي حضر في الفرح. وقال لك دايما في رساله اللي بيحضر للناس الناس بتديله. عشان كده احنا برضه حضرنا عشان نقدم النماذج المشرفه للافراح المصريه، وهي دي عاداتنا وتقاليدنا اللي احنا بنسعد بها دايما، واللي بيدل على الاصاله المصريه في منطقتنا العربيه.
ألف مبروك لعائلة العوامي. احنا معاكم دايما يا جماعة على الحلوة والمرة زي ما بيقولوا. مشاكلكم، أفراحكم، مناسباتكم، مواهبكم، أو اقتراحاتكم عبر البرنامج، أو أي إضافة عايزين تضيفوها. احنا معاكم دايما. الصوت صوت مهم، هو صوت كل مصري زي دايما ما بقول في البرنامج. احنا منتظرينكم، منتظرين رسائلكم ومشاكلكم وأفراحكم كل حاجة على بريد صفحة البرنامج أو على الرقم بتاعنا الخاص بالبرنامج. دلوقتي طبعا فقرة الرسائل بتاعتكم المفضلة لديكم، وعندنا رسالة واحدة بس هنقولها عشان ضيق الوقت. رسالة من محافظة أسيوط، الأستاذة نجلاء إبراهيم، بتقول إن هي في رسالتها للبرنامج إن هي يعني مطلقة وعايشة لوحدها ولديها أولاد، فهي بتحتاج المساعدة من أصحاب الخير، من أهل الخير. على كل طبعا دي مواطنة عادية كان طبعا ظروفها صعبة جدا، المساعدة المالية أو عينية أو إن كانت أو عينية، اللي محتاج طبعا ممكن يتواصل مع البرنامج واحنا نوصلك برقم الاستاذ او نروح على المكان هناك في محافظه اسيوط. احنا معاك يا استاذه نجلاء ابراهيم، نتمنى اهل الخير فعلا يساعدوكي، واحنا همزه وصل ما بين اهل الخير كبرنامجنا طبعا، همزه الوصل ما بين اهل الخير وبينك، احنا عايزين ننشر الخير، وبرنامجنا تنموي اجتماعي حواري، نسعى للتنميه ونسعى لاهل الخير، نشجعهم على العمل الخيري او الخدمي، انهم يخدموا مواطنيهم. وهي دي الوطنيه الحقيقيه. الوطنيه الحقيقيه مش ليست بالشعارات او ان انا اقول وطني فلان او وطني اكبر او بالاغاني الوطنيه فقط لا غير. الوطنيه ان احنا ننفذ على ارض الواقع، نساعد اللي هو المحتاج، وهنشعر بحلاوه ولذه العمل في او القضاء في حوائج الناس عموما. ان شاء الله نتمنى يصلك الخير استاذه نجلاء ابراهيم. ان شاء الله نتمنى التواصل مع الاستاذه نجلاء او مدام نجلاء. مدام نجلاء بتربي اطفال محتاجه معاونه حضراتكم. يا ريت نتمنى اللي عايز يتعاون معاها يديلها اي مساعدات ماليه، او يا ريت كمان اللي عنده ممكن شغل ولو يكون بسيط ليها، بحيث انها تقدر تربي اولادها في الحلال زي ما بيقولوا، وما تتطرقش الامور سيئه. وصلنا لنهايه البرنامج. احنا اسفين جدا احنا ما قلناش الرسائل الباقيه لحضراتكم، بس بنوعدكم ان شاء الله في الحلقات القادمه ان احنا نقول كل رسائلكم، وان شاء الله ننتظركم في حلقات قادمه كتيره واصوات كتيره مصريه في صوت مهم. نشكركم لطيب المتابعه، والى اللقاء في حلقه قادمه باذن الله تعالى. الى اللقاء.